هل تبحث عن علاج للسعال؟ ما الذي تنتظره؟ اضغط على زر الإعجاب ودعنا ننتقل مباشرة. سوف أساعدك في صنع خليطك الخاص في المنزل للمساعدة في علاج السعال الجاف المتهيج. حسناً، كيف سنصنع هذا العلاج؟ العلاج هو عبارة عن خليط متكون من عنصرين أساسيين وهما العسل والماء. ولقد أظهرت الدراسات فعالية هذا الخليط. يمكنك الحصول على هذا الخليط دون وصفة طبية من الصيدليات والمتاجر، وفي الواقع يوصي به الأطباء بشكل عام لمعظم مرضاهم الذين يعانون من السعال الجاف المتهيج. إليك كيفية صنع هذا العلاج الطبيعي للسعال. أضف ملعقة صغيرة من العسل إلى نصف كوب ماء دافئ، وقم بالتحريك بواسطة ملعقة إلى أن تحصل على خليط متجانس. وها قد أصبح لديك علاج السعال جاهز. ولكن هناك بعض الأشياء التي يجب أن تعرفها حول مزيج العسل والماء الدافئ هذا. أولاً، تأكد من أنه يجب أن يبرد، لأنه إذا كان الجو حاراً جداً فسوف يؤدي ذلك إلى تفاقم السعال. ثانياً، لا ينصح به للرضع تحت سن عام واحد. والآن دعنا نتحدث عن شيء يتحدث عنه عدد قليل جدا من الناس عندما يتعلق الأمر بالسعال. هل سمعت من قبل عن التنقيط الأنفي الخلفي؟ هذا هو حيث تنتقل كمية زائدة من المخاط بشكل أساسي إلى الجزء الخلفي من الحلق، وتتراكم هناك وتؤدي إلى السعال، وهو في الواقع أكثر شيوعاً بين الناس. ويمكن أن يكون أيضاً بسبب المواد المسببة للحساسية. كل هذه الأشياء يمكن أن تجعل التنقيط الأنفي الخلفي أسوأ مما قد يجعل السعال أسوأ. حسناً، لذا سنقوم بشطف الأنف بمحلول ملحي. يمكن أن يكون هذا فعالاً للغاية في التخلص من تلك المواد المسببة للحساسية. وإليك ما ستفعله للمخاط الذي يؤدي إلى حدوث السعال بسبب التنقيط الأنفي الخلفي. خذ كأساً، أضف إليه كوباً من الماء المغلى وملعقة صغيرة من الملح غير المعالج باليود، وقم بالمزج حتى تحصل على خليط متجانس. والآن، بعد أن حصلت على الحل الخاص بك، دعه يبرد. وإليك الطريقة التي يمكنك من خلالها إجراء شطف الأنف الجيبي. أسكب القليل في يدك اليمنى، وقم بإغلاق إحدى فتحات أنفك باليد اليسرى. بعدها قم بإدخال الخليط إلى فتحة أنفك التي لم تقم بإغلاقها، واتركه يخرج. كرر ذلك في فتحة الأنف الأخرى أيضاً. وأثناء قيامك بذلك، قد تحصل على بعض المحلول في فمك بشكل طبيعي تماماً، فقط قم ببسطه. يمكنك القيام بهذه الطريقة كلما دعت الحاجة لتخفيف الأعراض. جربها ولن تندم عليها. هذا كل ما في الأمر لهذا اليوم. آمل أن تجد هذا الفيديو مفيداً. لا تنسى الاشتراك في القناة. شكراً لكم.